جمال خرافي. ماركة انزو غنية عن التعريف، اصلي 100%. باع الاستادي انزو واصلي وكل مواصفات. تعال يا تعال شوف لي ايش كم وضعيه، واحدة، اثنين، ثلاثه. نطفي هيجي، هاي وضعية بس هواء بارد، درجه حرارة اولى، درجه حرارة ثانيه. قوتك اللي قوية بعد ضوء الليزر الداخلي، ضوء ليزر بعد قوة الهواء، بسم الله ما شاء الله، قوي وحرارته عاليه. شسوار مال الحمام نازك وحلو، شسوار فندقي، الكل يسال عليه والكل يريده، وجبت لكم الاصل ماله مو العادي، الانزو الاصل 100%. باع الكرتون استاذ، باع الكرتون. انزو اصلي 100%، مواصفاته قويه، حرارته كلش عاليه، 1600 واط، يشتغل على الوطنية وعلى المولد، مرتب ونازك وحلو، ينشد بالحمام عن طريق هاي الحاله. بعد شوف استاذي، هاي اللاصق مالته، او تريد تسوي برغو شوي مو مشكله، تعلقه بكل سهولة وتشيله بكل سهولة. طلبوها هسه ولا تفوتون الفرصه، والتوصيل عندنا كله.